نشغله الغسالة نشوف يشتغل معانا ولا لأ. هنجربه الغسالة كده نشوفها متشتغلش معانا خالص، ونجرب الغسيل. الغسيل شغال معانا كويس اهو، شغال معانا كويس، بس النشافة مبتشتغلش. كل العطلة في النشافة. احنا هنفك الوش ده ونشوف العطلة اللي فيه. فكينا الغطا معانا اهو، لازم اخبط كده عشان الغطا يطلع معانا على طول. فالعطلة اللي فيها نشافة شغالة كل حاجة، بس العطلة اللي فيها اللي هنوصله الكهرباء وأوريكم العطلة اللي فيها. العطلة اللي فيها المسوق ده واللي معطل النشافة كله اهو. اشتغلت اهيت، بس النشافة مبتشتغلش معانا. في كهرباء نحط الكهرباء ونجربه كده. النشافة اشتغلت معانا كويس، اشتغلت معانا النشافة كده. النشافة اشتغلت معانا كويس. العطل اللي فيها كل الشجر اللي هو بيرفع النشافة دوت اهو كده. تفصل معاه كده يشتغل. يعني هنختار لها حل كده ويشتغل معانا كويس. يعني هنسخنه مسمار زي ده كده ونركبوه عشان نرفع الموسيقى معاه ويفصله. الموسيقى معاه ويفصله. لازم نسخنوه الأول عشان يمسك في البلاستيك. وركبه هنا في الباب كده. كده ما يبرد هينشف على طول. نحطه في وش الكهرباء اهو ونجربه. كده نشوف الشبكة معانا كويس اهو. تفصل وتشتغل، تفصل وتشتغل. كله شغال معاه تمام. وانا نقفله الوش. خليكم معانا. مسمار معانا اللي احنا عملناه اهو عشان نرفع المسوجر وننزله. يرفع المسوجر وننزله، ارفع وننزل، يشتغل ويفصل مع البتاع. بس لازم نجمده الكليبس ده عشان ايه ما يعملش معانا شرز معانا ولا حاجة. لازم اطبق عليه كده بالبنزع عشان يبقى ماسك كويس كده، ماسك جامد اهو، ولا شرز معاه ولا عمل اي حاجة خالص. كده شغال معانا كويس. هنقفله الغطا معانا اهو، بس لازم نربطه السلك كده معانا الاول. قفلنا معانا الغطا اهو. ربطنا هنا الزيت والنشاف عشان بتعمل معانا صوت. ونزيته معانا الموتور اهو، يبقى الموتور معانا شغال معانا كويس.
هنجربوها تاني. زيتنا الموتور بتاع النشافة والعمود بتاع النشافة اهوت، وهنجربه ونشغله اهو. اشتغلت معانا كويس اهو، الصوت راح اهو، النشافة بتلف معانا كويس كده، كل حاجة شغالة معانا كويس. نجربه تاني، شغالة معانا كويس. أي حد عنده سؤال يسيبهولي تحت الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.